بيكم وفيديو جديد على قناة درس عربي. إن شاء الله النهاردة هناخد نظام أسئلة الامتحانات للصف السادس الابتدائي بالطريقة المعتمدة من الوزارة. لو أول مرة تشوفنا يلا بسرعة اعمل سبسكرايب أو اشتراك للقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وكمان اعمل لنا لايك وشير عشان المعلومة توصل لكل زمايلك. يلا بينا نبدأ. يلا نشوف مع بعض النموذج الأول من موضوع الحياة دائما اثنان. ابتسم الجد ابتسامة عريضة قائلا: بارك الله فيك يا ولدي، هذا ما قصدته تماما. الإنسان يا أحفادي بحكم طبيعته لابد له من العيش في مجتمع، مما يفرض عليه التعاون. تخير الإجابة الصحيحة. عبارة بارك الله فيك يا ولدي تفيد الدعاء ولا الشكر ولا الموافقة؟ تفيد الشكر. جمع الإنسان النسيان ولا الأناسي ولا الإنسانات؟ جمعها الأناسي. مضاد ابتسم بكى ولا تضايق ولا عبس؟ عبس. من الأسماء الخمسة الجد ولا جدك ولا أبوك؟ الإجابة أبوك. من قصة علي مبارك، كانت الدراسة في البعثة باللغة الروسية ولا العربية ولا الفرنسية؟ كانت باللغة الفرنسية. الذي أمر بعودة المبعوثين من أوروبا هو محمد علي، إبراهيم ابن محمد علي، عباس الأول. الإجابة عباس الأول. من نص الحرية والمسؤولية، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة. تخير الإجابة الصحيحة. مرادف استهموا، اشتركوا ولا اقترعوا ولا استأجروا؟ الإجابة اقترعوا. بين أعلاها وأسفلها، ترادف ولا تشابه ولا تضاد؟ الإجابة بينهما تضاد. الفكرة الرئيسية التي يدور حولها الحديث الشريف هي حدود حرية الفرد، آداب ركوب السفينة، الأفكار الإبداعية. الفكرة الرئيسية هي حدود حرية الفرد. كلمة القائم تعرب مضاف إليه مرفوع، مضاف إليه مجرور، خبر مرفوع. الإجابة مضاف إليه مجرور. النموذج الثاني من موضوع الحياة دائما اثنان. هذه اللوحة رائعة بكل المقاييس الفنية، كما أنها نموذج مثالي للتعاون بين تلميذين. الدرس دعوة للتعاون ولا التراحم ولا العداوة بين الناس؟ الإجابة التعاون. جمع اللوحة الألواح، اللوائح، اللوحات. الإجابة اللوحات. مفرد المقاييس المقياس، المقاس، القاسي. الإجابة المقياس. أبي وأبوك ووالد محمد أصدقاء. أي من الكلمات التي تحتها خط من الأسماء الخمسة؟ أبي ولا أبوك ولا والد؟ الإجابة كلمة أبوك. من قصة علي مبارك، أرسل محمد علي أنجاله إلى أمريكا، إنجلترا، فرنسا ليتموا تعليمهم فيها. الإجابة فرنسا. عندما صرف علي مبارك مرتبه من البعثة، كان يكفيه فقط، كان يقتطع منه لأهله، لم يكفيه؟ الإجابة كان يقتطع منه لأهله. من نص الحرية والمسؤولية، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. مرادف أخذوا على أيديهم، منعوهم ولا تركوهم ولا ضربوهم؟ الإجابة منعوهم. يشير خرق السفينة إلى عدم الإحساس بالمسؤولية ولا قوة أهل الطابق الأسفل ولا ضعف السفينة؟ يشير إلى عدم الإحساس بالمسؤولية. مضاد أرادوا، أحبوا ولا كرهوا ولا خرقوا؟ مضاد أرادوا، كرهوا. ذو العلم يقدره الناس. كلمة ذو مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة ولا الواو ولا الفتحة؟ علامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة. نشوف نموذج آخر من موضوع الحياة دائما اثنان. تحلقنا جميعا حول جدي لنستمع إلى حكاياته الجميلة ونستفيد من خبرته الكبيرة في الحياة. نظر إلينا الجد. السؤال الأول: معنى تحلقنا، جلسنا على شكل مستطيل ولا مربع ولا مثلث ولا حلقة؟ الإجابة حلقة. مضاد الجميلة الرائعة، الحسنة، الخلابة، القبيحة.
الإجابة القبيحة. نظر الجد إلى الأحفاد حزينا مبتسما غاضبا متألما. الإجابة مبتسما. من قصة علي مبارك: قدر لكل فرد من أفراد البعثة جنيه، جنيهان، 3 جنيهات، 4 جنيهات. الإجابة جنيهان. إن نقط مجتهد: أخوك ولا أخاك ولا أختك ولا أخواك؟ هتبقى إن أخاك. إنه من الأسماء ال5 ينصب بالألف. من موضوع الحرية والمسؤولية، اقرأ ثم أجب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة. يعني إيه مثل؟ شبيه ونظير ولا مساعد ومعين ولا دخيل ولا نذير؟ الإجابة شبيه ونظير. مفرد حدود: محدود ولا محدد ولا حد ولا حديد؟ الإجابة حد. جمع قوم: مقام، مقامات، أقوام، قومان. الإجابة أقوام. أعلاها وأسفلها بينهم ترادف ولا تضاد ولا نتيجة ولا تعليل يقوي المعنى ويؤكده؟ بينهما تضاد. ظل يعمل في الحقل: حماك ولا حموك ولا حمواك ولا حميك؟ الإجابة حموك. النموذج الثاني من موضوع الحياة دائما 2. فقال جدي معقبا: وهكذا الحياة يا أحفادي الأعزاء دائما. فسأل علي مندهشا: هل تقصد يا جدي أن الحياة ممتلئة بالأحداث المتشابكة؟ اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. معنى معقبا: محاولا ولا مضيفا ولا منقصا ولا منصفا؟ مضيفا. مفرد الأعزاء: المعز، العازز، العزيز، المعزز. العزيز. جمع الحياة: الحيوات ولا الأحياء ولا الحي ولا الحية؟ الحيوات. لما أتم علي مبارك الدراسة في باريس اختير مع زميلين له لدراسة الطب، الحقوق، التجارة، المدفعية والهندسة الحربية في إحدى الكليات بفرنسا. الإجابة المدفعية والهندسة الحربية. لا تتكلم والطعام في فوك، فاك، فيك، فمك. الإجابة فيك. موضوع الحرية والمسؤولية، اقرأ ثم أجب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقالوا لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا. اختار الإجابة الصحيحة. معنى نؤذي: ننجو، ننفع، نضر، نشفع. الإجابة نضر. جمع نصيب: أنصبة، منصب، مناصب، منصوب. الإجابة أنصبة. مضاد هلكوا: ماتوا، ضاعوا، نجوا، اهتدوا. ماتوا. لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا، تعبير يدل على الإحساس بالمسؤولية، الإحساس بالمشكلة، عدم الإحساس بالمسؤولية، الإحساس بالآخرين. الإجابة عدم الإحساس بالمسؤولية. ولم نؤذي من فوقنا: أسلوب، أمر، نداء، نفي، نهي. أسلوب نفي. النموذج الثالث من موضوع الحياة دائما 2. هذه اللوحة رائعة بكل المقاييس الفنية كما أنها نموذج مثالي للتعاون بين تلميذين. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. معنى نموذج: مثال ولا نماذج ولا حال ولا صار؟ معنى نموذج: مثال. جمع اللوحة: اللوحتان، اللوحتين، اللوحات، الألواح. اللوحات. مفرد المقاييس: المقياس ولا القياس ولا المقيس ولا المقاس؟ مفرد المقاييس: المقياس. أنعم على علي مبارك برتبة اليوز باشي وعين مدرسا في مدرسة منية العز، أبي زعبل ولا ترى ولا القصر العيني؟ مدرسة ترى. أبوك نقط علم: ذو، ذا، ذي، ذو. أبوك ذو. أول واحدة. من موضوع الحرية والمسؤولية. فقالوا لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. معنى الخرق: الثقب، العود، القلب، الصلب. الخرق معناها الثقب. أول إجابة. مفرد أيديهم: يداهم، أيديهم، يديهم، يدهم. آخر إجابة يدهم. ضد فوقنا:
قبلنا، بعدنا، عندنا، تحتنا، مضادها تحتنا. هلكوا ونجوا، بينهما ترادف ولا تضاد ولا نتيجة ولا سبب يقوي المعنى؟ بينهما ضاد. خرقنا، فعل ماضي، اسم، فعل مضارع، فعل أمر. فعل ماضي. شوف نموذج آخر من درس الحياة دائما اثنان. بارك الله فيك يا ولدي، هذا ما قصدته تماما. الإنسان يا أحفادي بحكم طبيعته لابد من العيش في مجتمع، مما يفرض عليه التعاون مع غيره. جمع إنسان، نسوة، أنانيس، أناسي، أنس. جمع إنسان أناسي. الضمير في كلمة طبيعته يعود على الولد ولا الإنسان ولا المجتمع ولا اسم الإشارة؟ يعود على الإنسان. عبارة بارك الله فيك يا ولدي تفيد الشكر ولا الموافقة ولا التحذير ولا الدعاء؟ تفيد الشكر. من قصة علي مبارك. منح عباس الأول علي مبارك رتبة الأمير لاي اليوزباشي الصاغ البكباشي، رتبة اليوزباشي. عين علي مبارك مدرسا بمدرسة حلوان طرة عين شمس النظامية. عين بمدرسة طرة. من نص الحرية والمسؤولية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة. الحرية في الإسلام مقيدة بحدود الشرع، مصلحة المجتمع، مصلحة الفرد الشخصية. الإجابة الأولى والثانية. الإجابة الأولى والثانية. جمع قوم أقوام، قيم، مقامات، قوائم. جمع قوم أقوام. رابعا النحو. إن المخلصين في عملهم يقدرهم الوطن، وينال كل ذي عمل متميز التقدير. كلمة المخلصين منصوبة لأنها مفعول به ولا مفعول مطلق ولا اسم إن ولا خبر كان؟ الإجابة اسم إن. إعراب كلمة التقدير. مضاف إليه، خبر، فاعل، مفعول به. الإجابة مفعول به. من الأسماء الخمسة الواردة في القطعة: إن ولا الوطن ولا كل ولا ذي؟ الإجابة كلمة ذي. النموذج الثاني من درس الحياة دائما اثنان. قال جدي مختتما حديثه وقد شبك يديه مرة أخرى: لا تنسوا يا أحفادي أبدا أن الحياة دائما اثنان. قلنا جميعا بلا تردد: نعدك بذلك يا جدنا العزيز. فهم علي ولا شهاب ولا ماجد ولا أحمد قصد الجد من القصة؟ شهاب. جمع عزيز، عزز، أعزة، أعزاز، عزة. الإجابة التانية أعزة. الأفراد فيما بينهم لخيرهم جميعا. يتحبون ولا يتكاتفون ولا يتشاجرون ولا يعملون؟ إجابة يتكاتفون. من قصة علي مبارك. تغلب علي مبارك على مشكلة تعلم الفرنسية بكتاب فرنسي، معلم فرنسي، مدرسة فرنسية، معهد فرنسي. الإجابة كتاب فرنسي. بعد دراسة المدفعية والهندسة الحربية منح علي مبارك رتبة أمير لاي، ملاذم سانن، شاويش، بكباشي. الإجابة ملاذم سانن. من نص الحقوق والواجبات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقالوا لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا، فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. مرادف نؤذي: نصيب ولا نضر ولا نخذل ولا نسمع؟ الإجابة نضر. علاقة هلكوا جميعا بما قبلها: تعليل، توضيح، نتيجة، تفصيل. الإجابة نتيجة. رابعا النحو. نصح الأب بنيه قائلا: كونوا بارين بأبيكم يبركم أبناؤكم. إعراب كلمة الأب: فاعل ولا مفعول به ولا خبر ولا مضاف إليه؟ الإجابة فاعل. الاسم من الأسماء الخمسة الوارد في القطعة السابقة: الأب ولا بنيه ولا أبيكم ولا أبناءكم؟ الإجابة أبيكم. اسم كان الوارد في الفقرة: ضمير مستتر، واو الجماعة، بارين ولا محذوف؟ واو الجماعة.
النموذج الثالث من درس الحياة دائما اثنين. الإنسان يا أحفادي بحكم طبيعته لابد له من العيش في مجتمع، مما يفرض عليه التعاون مع غيره. جمع حكم أحكام ولا حكم ولا حكماء ولا حكام؟ أحكام. تعتبر اللوحة التي قدمها المتسابقان أجمل الأعمال لأنها عمل فردي تعاوني مهاري إبداعي. عمل تعاوني. مرادف يفرض يقترح يأمر يلزم ينبئ. الإجابة يلزم. من قصة علي مبارك. درس علي مبارك المدفعية والطب ولا الهندسة الحربية ولا السلاح الحربي ولا التخطيط الحربي؟ درس المدفعية والهندسة الحربية. ذهب علي مبارك لزيارة أمه في الكوم والخليج، برنبال، بحر طناح، بالقاس. الإجابة برنبال. من نص الحرية والمسؤولية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. السؤال الأول: الرسول صلى الله عليه وسلم حريص على القائم على حدود الله، الواقع في حدود الله، المجتمع كله، أصحابه فقط. المجتمع كله. أعلاها وأسفلها بينهم ترادف ولا تضاد ولا ترابط ولا تجانس؟ بينهما تضاد. رابعا النحو. الصباح بستان يفوح منه عبير الأمل، فكن ذا روح متفائلة. علامة الرفع في كلمة بستان هي الضمة ولا الألف ولا ثبوت النون ولا الواو؟ علامة الرفع هي الضمة. إعراب كلمة ذا. اسم كان، خبر كان، مفعول به، مضاف إليه. إعرابها خبر كان منصوب بالألف. عند حذف كان من الجملة السابقة تصبح أنت ذا روح متفائلة ولا أنت ذات روح متفائلة ولا أنت ذي روح متفائلة ولا أنت ذو روح متفائلة؟ هتبقى الإجابة الأخيرة أنت ذو روح متفائلة. النموذج الرابع من درس الحياة دائما اثنين. هتف شهاب صائحا: هذا ما تقصده يا جدي، التعاون، فنحن لسنا وحدنا في الحياة. مضاد هتف: نبذ، همس، كتم، أخفى. همس. مع الحياة: الحاويات، الأحياء، الحيوات، الحيات. الحيوات. أقيمت مسابقة للرسم ولا العزف ولا النحت ولا الشعر على مستوى المنطقة التعليمية؟ مسابقة للرسم. من قصة علي مبارك. ألقى المدرسون الدروس على تلاميذ البعثة باللغة العربية ولا الإنجليزية ولا الألمانية ولا الفرنسية؟ باللغة الفرنسية. تزوج علي مبارك من حفيدة أستاذه، ابنة أستاذه، أخت أستاذه، جارة أستاذه؟ من ابنة أستاذه. من نص الحرية والمسؤولية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة. جمع مثل. أمثال ولا مثلاء ولا أمثلة ولا مثل؟ أمثال. من صفات القائم على حدود الله: العدل ولا النزاهة ولا تطبيق القانون على نفسه ولا كل ما سبق؟ الإجابة كل ما سبق. النحو. لأبيك فضل عليك، فاحرص على إرضائه ترتفع عند الله مكانتك. مكانتك هنا تعرب إيه؟ مفعول به ولا فاعل مرفوع ولا مبتدأ مؤخر مرفوع ولا مضاف إليه؟ الإجابة فاعل مرفوع. علامة الإعراب فيما تحته خط على الترتيب: فرعية أصلية، أصلية أصلية، أصلية فرعية، فرعية فرعية. هتبقى فرعية أصلية. الإجابة الأولى. صار التاجر ذا مال. عند حذف صار تصبح الجملة: التاجر ذا مال، التاجر ذي مال، التاجر ذو مال، التاجر ذات مال. الإجابة التالتة التاجر ذو مال. النموذج الأخير من درس الحياة دائما اثنين. تحلقنا جميعا حول جدي لنستمع إلى حكاياته الجميلة ونستفيد من خبرته الكبيرة في الحياة. نظر إلينا الجد مبتسما ثم رفع يديه متشابكتين وسألنا: ماذا ترون؟ مضاد مبتسما: عابسا ولا قاسيا ولا خائفا ولا شاكيا؟ الإجابة عابسا.
تعاون التلميذان في تجميع ولا رسم ولا تحديد ولا تعديل اللوحة وتلوينها؟ في رسم اللوحة وتلوينها. جمع جد، جدود، جياد، أجداد، الأولى والثالثة. الإجابة الأولى والثالثة. من قصة علي مبارك، كان عدد تلاميذ البعثة 30 40 50 70 تلميذا. الإجابة 70 تلميذا. بعدما أتم علي مبارك دراسته بفرنسا، اختير مع زميلين له لدراسة العلوم والرياضيات، الميكانيكا والفيزياء، المدفعية والهندسة الحربية، اللغة والأدب. الإجابة الثالثة، المدفعية والهندسة الحربية. من نص الحرية والمسؤولية، قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. جمع الماء: المياه، الأمواء، الأمواه، الأولى والثانية. الإجابة الأولى والثانية. اقتسم القوم السفينة فيما بينهم عن طريق التشاور، الاختيار، القرعة، السن. الإجابة الثالثة، عن طريق القرعة. رابعا النحو. علمت أن العلم هو السلاح الأقوى في التصدي للجهل. إعراب كلمة السلاح: مبتدأ ثان مرفوع، خبر المبتدأ مرفوع، خبر إن مرفوع، فاعل مرفوع. إجابة خبر إن مرفوع. وطني رأيت فيك أسمى المعاني، تخرج من فيك أعذب الألفاظ. ما تحته خط في الجملتين على الترتيب: اسم من الأسماء الخمسة وجار ومجرور، اسم من الأسماء الخمسة واسم من الأسماء الخمسة، جار ومجرور واسم من الأسماء الخمسة، جار ومجرور وجار ومجرور. الإجابة الثالثة، جار ومجرور واسم من الأسماء الخمسة. آخر سؤال: ليتك نقط نشاط، ذو ولا ذا ولا ذي ولا ذات؟ الإجابة هتبقى ذو، لأنه خبر إن مرفوع بالواو. لو استفدت من الفيديو أول مرة تشوفنا، يلا اعمل سبسكرايب أو اشتراك للقناة، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعمل لايك وشير عشان المعلومة توصل لكل زمايلك. وكمان تابعنا على صفحتنا على الفيسبوك درس عربي لمتابعة كل جديد. إلى اللقاء في درس قادم، دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.